صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه وأدخله الجنة مع الأبرار. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم اغفر له وارحمه وأدخله الجنة مع الأبرار. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران.